يا مساء الخير والعافية على عيونكم الحلوة حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ اموركم؟ صحتكم؟ الاحوال؟ ان شاء الله الكل بخير وصحة وسلامة. طبعا مشتاقة لكم كلش هواي، رجعنا لكم بفيديو جديد، وان شاء الله هذا الفيديو هماتين ينال رضاكم واعجابكم. اني اسفة على الانقطاع، بس والله مريضة كلش مريضة، ادعوا لي بالصحة والعافية. بس عندي التهاب برحات العقل اثنيناتهم. اليوم والله رحت للطبيب، قال لي بابا عندك التهاب صاعد على الإذن ونازل على البلعوم. قال على ما يخف الالتهاب نطاني علاج، قال استمر عليه مدة 5 أيام 6 أيام وتعالي لي حتى أحشي رحات العقل اثنيناتهم إلك. طبعا هنا نزلت لكم هذا الفيديو. هنا أول ما قعدت الصبح سويت لي ريوق. بنات هاي الطريقة جربوها كلش راح تحبون البيض، تخلون وياه جبنة شيدر، يعني من تستوي البيضة وتكملين تطفين النار، شي أكيد البيضة راح تبقى بيها حرارة، تضيفين نص خاشوقة، خاشوقة ما تجيبين يعني براحتك، راح يصير طعمها فد شي. وبيومها ماتين طلبت أكل من برا من مطعم يمنا مندي، وصل لي كلش حلو أكلهم كان هماتين، يعني الترتيب والطرشي والمرقة يعني على حسب الأصول. وبيومها رحت للسوق هماتين جبت حلويات أريد أوزعهم، يعني أسوي توزيعات للأطفال. هنا هماتين اشتريت هذا يجي على شكل حبوب يعني ملونة، يسمونه قبل حبوب المسعدة هيك شي، هو هذا من جيل الطيبين يعرفونه، يعني قبل هسه ضقته، قبل طعمه كان كلش طيب، هسه حتى الطعم مالته اختلف بصراحة، قبل كلش طيب والله هذا شكله يكون، هسه شو ضقته يعني طعمه يعني عادي مو مثل قبل، طعمه كلش طيب قبل. هماتين اشتريت هذا الكيكو، هذا بالجوز الهند، يجي 60 قطعة بالكرتون، هماتين اشتريته ب3.5 الكرتون اتذكر اشتريته. أنا محضرة لكم هواي فيديوهات، بس والله تعرفون شوي واحد من يتمرض يصير ماله خلق، خاصة الرحات، يعني واثنين رحتين مو رحة واحدة، ألمهم كلهم يعني يضرب بالراس، والله مالي خلق كلش. فاليوم قلت لازم أنزل لكم فيديو لأن غبت عليكم بال4 أيام. هماتين كان عندي مشكلة بالقناة، الحمد لله سويتها، إنه أنا نسيت الرمز مال القناة للأسف، وبعدين رحت هماتين وسووها لي، غيرت الرمز الحمد لله والشكر، لأن مسويتها يعني أنا برقمي، قالوا إذا برقمك عادي ما بيها إشكال، وسووها ألف الحمد لله والشكر. هنا هماتين اشتريت هذا الكيك العفو، هذا بطعم الموز، وأخذت كرتونين بطعم الفراولة، يجي بالكرتون 24 قطعة، لأن ببالي توزيعات أريد أسويها، هماتين أنزل لكم الفيديو إن شاء الله. اعذروني جاية أسحق لأن شوية عندي ألم وحتى ما أقدر أحكي. وهماتين أخذت هذا الكاكاو العفو نساتل هذا بطعم الجوز والكاكاو، هماتين 24 قطعة يجي بالكرتون. تعرفون يعني بنادم يعني من يتمرض يصير ما له خلق، خصوصا الأسنان، يعني إن شاء الله تسمعون بس العافية وأجر وعافية يمكم. هنا طبعا هذول الحلويات اللي اشتريتهم حبايبي. وصلت لنهاية الفيديو، أنا كلش أحبكم، مع السلامة، bye bye.